السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أم مرتضى، تجهيزات فراولة. اليوم أربعاء، مثل ما تعرفون أغلب العوائل تسوي سمك، والسمك يحتاج خبز حار. حضرت العجين وأتركه يختمر وأبدي أنظف السمك. طبعا اليوم اشتهينا هذا السمك الزوري أو البياح، حجم صغير. نظفته بعد الغسل، ضفت عليه خل وملح وكاري. تحبون تضيفون لامندوزي يصير حموضته شوية ظاهرة. بعد ما اختمر عندي العجين، حضرت الصواني وقطعت العجين وانتظره يرتاح. أني أحب السمك ألوثه بالطحين والكعك قبل القلي. صار عندي بهذا الشكل، وارتاح عندي العجين وبديت أخبز. طبعا ما نستغني عن خبز البيت. وكان هذا غدانا المتواضع، طبعا أطيب غدا. والسمك بعد القلي أضيف عليه دبس الرمان. لا تنسوني باللايك والاشتراك ودعم القناة، وألف عافية.